أعزائي متابعي قناة أنام البشرية، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في بداية اللقاء بعتذر عن شكل القماشة لأن شكل القماشة مش ولا بد. المرة التانية بعتذر، شكل القماشة كانت محتاجة مكوة، وأنا بنصح الجميع قبل ما تشتغل في أي قماشة لابد إن أنت تكويها علشان الشغل بتاعك يطلع على نظافة ويطلع الفينش بتاعك كويس ومفيهوش أي مشكلة. نبدأ الشرح على بركة الله. وبرضه معلش قبل ما ابدا الشرح بدعوك لعمل اعجاب للفيديو تدعيما لنا وتشجيعا لنا حتى نستمر في نشر المزيد، وده يعني اقل تقدير من حضراتكم للمجهود اللي انا ببذله في تسجيل وتصوير الفيديو وعمل مونتاج لمدة اكتر من 12 ساعة عمل متواصل على مونتاج الفيديو فقط لا غير، والله اكتر تقريبا من 12 ساعة، الله المستعان. هنجيب قطعتين قماش، واحدة فاتحة وواحدة غامقة، يكون العرض بتاعهم 140 في 140، وهنحطهم فوق بعض وهنعمل كالعادة مثلث زي ما حضراتكم شايفين في الصورة. وبنحدد فتحة الحوض بتاعتنا، وطبعا بنمسك راس المثلث ونسحبه على القائم المقفول بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها ديت، بيكون متساوي فوق بعضه. وبناخد القياس بتاعنا وهيظهر طبعا على الشاشة حالا. بناخد علام على القياس اللي احنا هنحدده من فوق ومن تحت، وبعد كده بنحدد القائم بتاع الكسرات. ودلوقتي ظهرت القياسات على الشاشة، من فوق 140 ومن تحت من فوق 40 سنتي عفوا، ومن تحت 40 سنتي. والقائم بتاع الكسرات هناخد خط من ال 40 سنتي لل 40 سنتي التانية، هيساوي معايا المسافة ما بينهم. طبعا أنا بنحدد المسافة على حسب فتحة الحوض، يعني الفستونة دي بحدد المسافة فيها على حسب فتحة الحوض. يعني لو أنا عايز فتحة الحوض بتاعتي 50 سنتي و50 سنتي من فوق، 50 بيبقى 50 سنتي من تحت و50 سنتي من فوق. بعد كده بتطلع لي المسافة بين الكسرات. النهاردة طلعت المسافة بين الكسرات 98 سنتي. بقسمهم 7 من فوق و7 من تحت، واللي ما بينهم على 14 سنتي 14 سنتي 14 سنتي زي ما وضح على الشاشة. بعد كده باخد خدش بالمقص فوق العلام اللي أخدته علشان يحدد القماش اللي تحت، بحدد بيه العلام بتاع القماش اللي تحت. احنا معانا دلوقتي 4 أطراف فوق بعض، وهنكرر القياسات تاني علشان الأمر يوضح. القائم اللي أنا ماسكه ده كان بيساوي معايا 98 سنتي، وهو القائم بتاع الكسرات. أما القائمين اللي أنا بأشير إليهم دول، القائمين دول هنشبكهم في بعض على مكنة الخياطة اللي هم بيساوي 80 سنتي. بنشبك القائم اللي هو 80 سنتي بالدبوس من الناحيتين، وبناخده على مكنة الخياطة علشان نثبتهم في بعض. من المفترض دلوقتي ان انا بقيس وبقص على ظهر القماش، بيبقى القماشتين الاتنين
وشهم في وش بعض والظهر فوق. باخد القماش بتاعي على مكنة الخياطة وبوصل القائم بتاع اللي هو بيساوي معايا 80 سنتي زي ما كان واضح امام حضراتكم. ده القائم التاني اللي هو بيساوي برضه 80 سنتي، اللي هو يعني اللي بيشير إليه السهم. بعدين بنقوم بقلب القماش علشان الخياطة تبقى من جوه، علشان أيوة الخياطة تبقى من جوه. بعدين بنمسك ال7 سنتي اللي احنا اتكلمنا عليهم من شوية، اللي هم أمام حضراتكم دول 7 من فوق و7 من تحت، واللي ما بينهم 14. دول ال7 سنتي اللي عند فتحة الحوض. وبنتنيهم لتحت وبنمسك القماش بزاوية، وبنمشي 4 سنتي وبعدين بنعمل الكسرة التانية. نمشي 4 سنتي وبعدين نعمل الكسرة التانية، وهكذا وهكذا إلى أن ينتهي القائم بتاع الكسرات. وده تصوير من زاوية تانية بيوضح إن الكسرة 14 سنتي اللي هي أمام حضراتكم دي. والكسرات طبعا على زاوية، بيبقى فيه تهوية من ورا زي ما تقدم في الشرح السابق في الفيديو السابق، اللي هو الفستونة على الفستونة الورد زائد منديل من قطعة قماش واحدة. هسيب لكم الرابط أسفل الفيديو عشان اللي ما شافش الفيديو يطلع عليه. في نقطة بقى مهمة جدا نركز فيها، نقطة مهمة جدا نركز فيها، علشان دي النقطة دي بيعتمد عليها ظهور الموديل بطريقة صحيحة، عشان دي ممكن حضرتك تتلخبط فيها وانت بتجمع على المكنة. دي شكل الكسرات. الفرق ما بين الكسرة والكسرة 4 سنتي. الكسرة كلها قياسها 14 سنتي، الفارق ما بين الكسرة والكسرة 4 سنتي. ده القائم التاني، يعني احنا جمعنا مثلا القائم اليمين اللي على الناحية اليمين، ده القائم اللي على الناحية الشمال. بنمسك ال7 سنتي برضو ونتنيهم لتحت. نراعي بقى هنا ان القماش ينعكس. بعد ما دخلنا القماش جوه المكنة كنا شغالين على القماش الغامق فوق، دلوقتي القماش الفاتح فوق، ودي نقطة مهمة جدا. هي حاجة بسيطة بس حضرتك ممكن تتلخبط فيها، لأن ما معناش حوض وما معناش فتح، ما معناش حوض وما معناش دوران. بمعنى ان قياس الحوض فتحة الحوض هو نفسه قياس الدوران من تحت. يعني احنا تقريبا احنا اصلا ما معناش دوران، لان قياسنا من فوق 40 ومن تحت 40، فبالتالي ممكن حضرتك تتلخبط في النقطة ديت. فراعي ان انت لما تدخل القماش داخل المكنة تعكس لون القماش. يعني كنت شغال على الفاتح، دلوقتي في القائم التاني اشتغل على الغامق. ده الموديل اللي شرحناه في اللقاء السابق. سيب ان شاء الله رابط الشرح في صندوق الوصف اسفل الفيديو لمن اراد ان يطلع عليه. بصوا بقى حضرتك دلوقتي علقت القائم الغامق والقائم الفاتح الناحية التانية، يعني بلف الفستونة نص لفة
وبرضو وانا بجمع لازم اعمل كده. خلي بالي من النقطة دي، عشان ممكن تجمع الاتنين على لون واحد، مش هيدي معاك النتيجة دي. بعد كده بنساوي الكسرات بتاعتنا، وده الشكل الأخير للموديل. ده مجرد نموذج مصغر لعمل الموديل، وله قياسات تانية مختلفة على قماش أعرض من كده، وده ما بيظهرش جماله غير في قماش 280. ولكن أنا حبيت أعمل لكم نموذج للشرح علشان الفكرة توصل لحضراتكم. أتمنى مزيد من التفاعل على القناة، وأتمنى تقدروا مجهودي وتعملوا إعجاب للفيديو. ولو كنت أول مرة تزور القناة ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس حتى يصلك محتوانا أولا بأول.